كيف يتحول بشري عادي إلى كائن زومبي وفقا للقواعد العلمية؟ أهلا ومرحبا بكم متابعي قناة فلاش تيوب الأعزاء. تعودنا أن نرى كائن زومبي على شاشة التلفاز وألفنا وأشكالا مختلفة، فمنهم من يأكل لحوم البشر ومنهم من يدمر كل ما أمامه بلا وعي. ولم تكن تلك المشاهدات تمثل لنا أكثر من وسيلة تسلية إلى أن ظهرت على أرض الواقع. وفي هذا الفيديو نستعرض لكم الحالات التي رصدت لتحول البشر إلى زومبي والتفسيرات العلمية لهذه التحولات. مخدر الفلاكة وبداية ظهوره. في أمريكا ولاية فلوريدا عام 2012 كانت بداية ظهور كائن الزومبي بشكله المألوف، بشري طبيعي يذهب لغرفته ثم يخرج للعالم كزومبي يخافه الجميع. وعند تحليل سبب تحول هؤلاء البشر وجد أن الفلاكة هي السبب في هذه التحولات. تعتبر الفلاكة من المخدرات الصناعية والتي بدأت صناعتها في الصين، وتميز الفلاكة بقوة مفعولها وسعرها الرخيص، حيث عدل القليل منها الكثير من الكوكايين. ما يسببه الكوكايين يساوي 80 دولارا تسببه فلاكة ب$5. إذا تعدت كمية الفلاكة 10 أجزاء من الجرام فإنها تعتبر جرعة زائدة. تعمل الفلاكة على زيادة معدل الأدرينالين في الجسم بشكل كبير، مما يؤدي إلى فرط في الحركة تجعل متعاطي الفلاكة يتحرك بشكل عشوائي في كل الأماكن ويحطم كل الأشياء التي تحيط به، وأحيانا يخرج على الناس في الشوارع ويبدأ في قتلهم. لا تتوقف تأثير الفلاكة هنا، حيث رصدت كاميرات المراقبة العديد من الحالات الغريبة والتي لم تكن لتصدق لو لم يتم تصويرها. تأثير مخدر الفلاكة على البشر وتحولهم إلى كائن زومبي. مع بداية ظهور الفلاكة وأعراضها لم تكن أفراد الشرطة تصدق ما تراه من أعراض، حتى أنها قتلت أول شخص رأته بهذه الحالة. عند تفريغ تسجيلات الكاميرات لمراقبة سلوك البشر بعد تعاطي الفلاكة فإننا نجد عدة أفعال مشتركة. أول هذه الأفعال هي أكل لحوم البشر. في أكثر من مرة تصل الشرطة فتجد أن كائن الزومبي قد جعلته الفلاكة شرها كالحيوانات، يصدر أصواتا ويأكل من البشر خصوصا وجوههم. كما سجلت العديد من الحالات التي تقوم بتدمير أي شيء حولها، مثل كسر زجاج السيارات برأسها وبوابات المتاجر. وإذا كان المتعاطي في سيارته فإنه يحاول أن يصدم كل ما أمامه. وتوجد الكثير من الحالات التي كانت تصف أشياء غير موجودة وتقر بوجود عصابات خلفها تسعى لقتلها. أحد المتعاطين كان يحاول تسلق أسوار أحد السجون حتى يحميه السجن من عصابة خلفه، وآخر كان يجري بسيارته خوفا من الطائرات والدبابات التي تلحقه. وفي إحدى الفنادق ظهر شخص في النافذة بلا ملابس يطلق النار في الشارع كي يقتل من يريدون قتله. نهاية تعاطي الفلاكة. يعتبر السبب الأول الذي جعل الشباب تتجه إلى الفلاكة هو سعرها الرخيص وسهولة الحصول عليها، وذلك حيث يعتبر الكيلوغرام منها يساوي $1000.50. كما تتوفر العديد من المتاجر الإلكترونية التي يتوفر عليها الفلاكة. وبعد ظهور كائن الزومبي وتطور أعراضه بدأت الولايات المتحدة الأمريكية في تجريم بيع المخدر وتجديد العقوبة على تداوله وتعاطيه بمختلف الأشكال. وبعد هذا القرار ب3 سنوات قررت الصين تجريم صنعه وتداوله أيضا. أما نهاية كل من تعاطى الفلاكة فكانت متشابهة، وهي الموت، إلا في بعض الحالات النادرة جدا التي نجت من هذه المخدر. وعلى الرغم من أن كل الحالات التي سجلت بهذه النشاطات كانت في أمريكا، إلا أن وطننا العربي لم يخلو منها هو الآخر. ففي عام 2018 ظهر أول كائن زومبي في مصر في منطقة التجمع الخامس. وفي هذه الواقعة تمكنت الشرطة من الإمساك بشاب من أصول أفريقية وهو يحاول فصل رقبة طفل عن جسده وهو ينهش في لحم وجهه. تجربة اليقظة المتواصلة لمدة شهر. هل يمكن أن يتحول الإنسان إلى كائن زومبي بسبب قلة النوم؟ للإجابة على هذا السؤال يجب أن نبحث عن الحالات التي لم تنم لفترة كبيرة، ثم نقوم بدراسة تأثير قلة النوم عليهم. وتعتبر التجربة الأشهر في هذه النقطة هي التي تمت في أربعينات القرن الماضي، وفيها قام مجموعة من العلماء بالاتفاق مع السجناء على أن يحصلوا على حريتهم مقابل أن يشتركوا في تجربة. وهذه التجربة هي ألا يناموا لمدة شهر كامل. وبعد تفكير وافق المساجين، وفي وقت قليل تم إعداد غرفة بالزاد الذي يحتاجونه لمدة 5 أشهر وليس شهر. وتم وضع كاميرات مراقبة وميكروفونات للتحدث مع المساجين، بالإضافة إلى أجهزة لمراقبة مستوى الأكسجين في الغرفة وما شابه من غازات، وبعض الأجهزة الأخرى التي تقوم بضخ بعض الغازات التي تساعد المساجين على عدم النوم وإبقائهم في حالة يقظة دائمة. وبعد دخول المساجين الغرفة أغلق عليهم وبدأت التجربة. نهاية غير متوقعة لتجربة اليقظة. بدأت التجربة ومضى كل شيء بشكل طبيعي. كان المساجين يأكلون ويشربون بشكل طبيعي ويتواصلون مع بعضهم أحيانا، أو حتى مع العلماء الذين يشرفون على التجربة من الخارج عن طريق الميكروفونات.
وبعد مرور 3 أيام بدأ المساجين في الظهور أكثر هدوءا، لم يفعلوا شيئا إلا التحدث بصوت لا يكاد يسمع في الميكروفونات. ومع نهاية اليوم الخامس انقلب كل شيء، حيث ظهر سلوك عدواني على المساجين، كما كانوا يتجولون في جميع أنحاء الغرفة كأنهم بلا وعي. ومع مرور الأيام ازدادت الأعراض، وقاموا بإخراج فضلاتهم على أوراق علقوها على زجاج كاميرات المراقبة، وبدأوا بتدمير الغرفة. حينها أوقف العلماء الغاز الذي يساعدهم على الاستيقاظ، فتعالى صوتهم وصراخهم راجين العلماء أن يعيدوا إليهم الغاز. وبعد هذا توقف العلماء 3 أيام عن المراقبة، ثم فتحوا الباب ليجدوا الغرفة تغرق في الدماء، حتى أنها سببت مشاكل في الصرف، كما وجدوا الطعام كما هو. أما غذاء المساجين خلال هذه الأيام فكان على أحد زملائهم أخرجوا أحشائه وأكلوها. تجربة بسيطة وضحت أن الإنسان بسهولة يمكن أن يتحول إلى كائن زومبي لا يوقفه أي شيء مما يفعله. غزلان تتحول إلى كائن زومبي وتهدد البشر. لم تتوقف المشاهد التي رأينا فيها كائن زومبي أمام أعيننا على القرن الماضي أو حتى على الفلاكة فقط، وذلك لأن هناك فيروس يهدد البشر في هذه اللحظة، وذلك حيث يستطيع الفيروس بسهولة تحويل أي بشري إلى زومبي. بدأت قصة هذا الفيروس في كندا وبعض الولايات في أمريكا. ظهرت أعراض الفيروس على بعض الغزلان في هذه الأماكن. يصيب الفيروس النخاع الشوكي وتظهر أعراضه بعدها، مثل خسارة الغزالة لوزنها واضطراب في بعض وظائفها، ثم تكتسب سلوكا عدواني وتهاجم الحيوانات الأخرى. والسلوك العدواني هنا أشبه بالذي يظهر على الإنسان عند تعاطي الفلاكة. وتتردد كثير من المخاوف الآن في الأوساط العلمية حول احتمالية انتقال هذا الفيروس إلى الإنسان، وازدادت هذه المخاوف عند انتقال العدوى إلى القرود التي تتناول لحوم هذه الغزلان. ويزداد هذا الأمر احتمالية انتقال الفيروس، ويفتح لنا بابا رؤية كائن الزومبي في المستقبل القريب. وتدور المخاوف حول نقطتين: الأولى أن الفيروس سينتقل لنا مباشرة، والثانية أنه سينتقل عن طريق أكل لحوم الغزلان. وهكذا نكون قد عرضنا لكم مختلف النقاط التي تناقش احتمالية تحول البشر إلى كائن زومبي يصعب السيطرة عليه، كما أوضحت التجارب والأبحاث والمخدرات والأمراض الطبيعية التي تساهم في انتقال ما يفقدنا وعينا وإنسانيتنا ويحولنا إلى آلة بيولوجية مدمرة. وفي النهاية يقول العلماء أننا لا يجب أن نفزع لهذه القصص، حيث أن المخدرات ممنوعة قبل هذه الأعراض، وذلك لمخاطرها التي لا تحتاج لشرح. أما التجارب التي قد تؤذي الجهاز العصبي للإنسان فلا داعي لتجربتها، مثل تجربة المساجين. أما الغزلان فمثلها مثل وقوع السم في الماء، كل ما نفعله أننا نبتعد عن الماء حتى تصبح صالحة للشرب. نصائح بسيطة لكنها قد تنقذ حياتك في عالم قد يحارب فيه البشر الزومبي كما نرى في الأفلام. وفي نهاية هذا الفيديو ندعوك للاشتراك في القناة وتفعيل جرس التنبيهات ليصلكم منا كل جديد، ودمتم في أمان الله.